انا مش عايز ابقى شخص عصبي فهتكون عصبي، انا مش عايز ابقى شخص يتخذل فهتتخذل، انا مش عايز ابقى شخص ضحية فهتكون ضحية. لا، هو انا اقبل الاول كل العيوب اللي حصلت لي في التربية، واعرف ان دي جهل من الاهل، ضعف في قدراتهم، ومش عيب ان انا اقبل ده. لكن العيب ان انا استمر في ده، ان انا افضل اكابر، وان انا افضل اقول اصل خلاص بقى اللي حصل. لا، اللي حصل ايه؟ ده فكرك انت جواك الاتنين. عيش فوق لي كده وراعيني كده بالراحة. انا جوايا طفل داخلي لازم يقوم يواجه ويقول للناس انا موجود. طفلك الداخلي ده مين اللي هيطبطب عليه؟ طفلك الداخلي ده مين اللي هيرحمه؟ طفلك الداخلي ده لما يعيط مين اللي هيسمع لك؟ لما تحس ان انت موجوع مين اللي هيقدره؟ طفلك الداخلي ده الحاجات اللي اتزرعت فيه وشوهته في اخلاقه، في سلوكياته، في افكاره تجاه نفسه، اللي بنت جواه شخص ضعيف. مين اللي هيصالح لك الطفل ده؟ طفل بيعيط مين اللي هيطبطب عليه؟ اذا كان ابوه او امه. انت اكتر حد المفروض يحتوي الطفل بتاعه، انت اكتر حد المفروض يكون رحيم بالطفل بتاعه.